نحن الآن بانتظار أعتقد العريس والعروس للخروج من هذه القاعة. I want to put it on YouTube. I have channel. They want me to videotape. That's right. Yeah? That's good. وها هي العروس قد خرجت من القاعة. العروس أمها في طريقها إلى الحفل. وها هو العريس يتقدم. أي صف مع العروس، التقاط الصور. الكل جاء وانتظر على ممشى الخشب ليشاهد حفلة
العرس اليهودي في ستاتن آيلاند وعلى ساوث بيتش in نيويورك. كنتم معنا أيها الإخوة في نقل حفل زواج إسرائيلي على شاطئ البحر في ستاتن آيلاند نيويورك. وعقبال الأفراح إن شاء الله عندكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.